سيادنا. واحد السلام عليكم. اليوم غنهضروا على واحد السيد دار ضجه في يوتيوب، ما خلاه في منعاير، ما خلاه على مكتب، ما خلاش على مهضر. وهاد الشخصية هذا واخا ما تشرفنيش تقول سميتو يوسف بني ملال. يوسف بني ملال نعرف المغرب كاملين حياتك كي دايرة، بالاخص انت هذا ما تفهمو. 5 دقائق من حياتي غنضيعها عليك، mais ماشي مشكل. كما كنعرفوا انك انتقدتي فنان زينة الداوديه وكلشي قال لك عندك الحق، حيت كلشي انتقد فنان زينة الداوديه وقالوا ان داكشي اللي دارت انا ماشي معقول. ولكن تزيد عند حاتم عمور وتقول له ال disque ديالي، انت تغني disque، انت واقع سرح، انت صرفناك والله ما تعطيك بابي بالله. واقعية، انا تسرقت من حاتم عمور. حاتم عمور سرق لي ال disque ديالي ديال مشيتي فيها، سرق لي ال disque اللحن والكلمات. انا كما كتعرفوا حاتم عمور هو رجل متواضع جدا، يعني ما يقدش يرفض لشي واحد شي طلب. بحال دابا خويا حاتم عمور شي تصويره معاك، المهم هو التصويره هذه غينوض عليها plan، يولي يونس بني ملال اللي ما كنبغيش نعاود نكرر السمية ديالو، يولي هو مول ال disque ديال مشيتي فيها. واش ال disque ديال مشيتي فيها اخويا بني ملال كتغنى بها يونو هيونو؟ اولا انت عندك صوت النقافات، ثانيا شو انت كي داير وحاتم عمور كي داير باش يغني لك هو ال disque ديالك مشيتي فيها. وفرق بين شو كي انت كتغنيها بايونو ايونو هو كيغنيها مشيتي فيها، والالحان كي دايرة. نشوفوا الفيديو. ومشيتي فيها الغلطة درتيها، كنت حفرتي حفره واليوم طحتي فيها، يلا دابا عقتي ومن القلب فقتي، ناري واشنو درتي ومشيتي مشيتي فيها. المهم يونس بني ملال بغيت تحسبني بحال خوك الصغير، المهم وبختك شوية ماشي مشكل، باش يقيعين الفنان ديالنا حاتم عمور باش يعطيه من يزيد يعطي الاحسن، ماشي ديما يرجع للور كما قالوا لنا الناس زمان اجسام. خويا ما بغيتيش تحشم.